بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم النهارده فيديو جديد بعشبة جديدة، هي عشبة حشيشة السعال. هي عشبة تنبت في الأماكن الرطبة الطينية، طولها تقريبا من 10 ل 15 سم. هي عشبة ليس لها ساق، حجم الورقة تقريبا قد حجم الكف. ليها فوائد كتيرة جدا، من أهمها إن هي علاج للدوالي الملتهبة في الساقين وقرح القدمين والحروق، بوضع ورقة من حشيشة السعال فوق المكان المصاب، وتكون المرة دي مرة صباحا ومرة مساء، وهنستمر في العلاج ده لمدة 4 أسابيع بإذن الله يتم الشفاء بفضل الله عز وجل. علاج برضه للسعال عن طريق تناول مسحوق أوراق حشيشة السعال، معلقة صغيرة كل 3 ساعات من الأوراق الجافة مع سكر النبات، أو هنستخدم نص معلقة من حشيشة السعال على فنجان من الماء ويحلى بسكر النبات مرة يوميا وهو ساخن. من الحاجات المفيدة جدا اللي بتقضي على السعال. وبتستخدم كمان الأوراق الطازجة لمعالجة الأمراض الجلدية، مرض زي مرض داء الخنازير، وده بمعلقة صغيرة من العصير على كوب ماء، ويشرب 3 مرات في اليوم. من الحاجات المفيدة والعلاجات المؤثرة.